الخير عليكم. اليوم جيت ندير معكم من بوسيت. سي ان ديسير اللي بزاف الناس تحبو. سي ان ديسير فاسيل ا فير، il est trop bon. كاين بزاف دي فاسون دو لو فير، كاين بزاف لي روسيت تاعو. كاين لا ديرنيير فوا انا درت معكم بلا تاع البيض. اليوم جبت لكم لا روسيت، غادير لا روسيت تاعو كلاسيك نورمال. لا روسيت ديالو لازم يكون عندي دي زو، نسحق لي جون دوف برك. عندي 160 غرام 160 غرام تاع السكر، نسحق لها 130 غرام تاع لا ماسكاربون، نسحق لها 300 غرام 300 غرام تاع لا كريم ليكيد 35% دو ماتيير غراس، نسحق شويه تاع لا فاني، نسحق لي بودوار بيان سور. لي ماشي بلي بودوار تقدروا ديروه تاني بسبيكولوز اوسي يجي بنين. نسحق لو كافي، ولا ما كانش ما عندكش الكافي، لو كافي هذايا نورمال تاع لا بودغ مع الماء. انا نبدا الحاجه الاولانيه الكافي ديالي نوجدو. اللي ما يحبش القهوه يقدر يرمبلاسي هذه بان شوكولا شو نورمال. هاوليك نخليها هكذا. هذا الماء راه سخون، درتو بالعاني باش تذوب، نخليه ينحط شويه لو طون اللي ينحط شويه. هو انا نبدا نخدم لا كريم ديالي. تحبوا تخدموها بالباتور ولا تحبوا تطلعوها بيدكم كيما تحبوا. انا هنا راح نطلعها بيدي. دابا لي زو تاعنا كما قلت لكم نسحق غير لو جون، ما نسحقش البلون. هي نقدروا نديروهم كامل، نقدروا نديروا البلون ولو جون، نقدروا نديروا 3 جون دوف مع زوج بيض كاملين. مي فوالا ندير هاد لا روسيت هي بزاف بنينه وسهله، الي فريمون ريوسي ماشي فوالا. هذا السكر تاعي اي لا فاني هكذا، ونخلطها مليح. في هاد ليطاب هادي نقدر ما نخدمش بالباتر، مي ابخي لازم نطلعوها بالباتر، نطلعوها بلو روبو باتيسي ولا باتر صافي كيما تحبوا. انا نطلعها ونوريكم. فوالا لو ميلونج تاعنا انا عجزت درتو بالفوي او ديبي، مي ابخي كما راح نطلع لا كريم اي تو جو بريفير نعمل ديبي نبدا هكذا. لو ميلونج تاعي هاوليك جو لي بلونشي، نطلع نزيد له لا ماسكاربون ديالنا. نزيد نخليها ابخي نزيد لها لا كريم ليكيد ديالنا اللي تكون بارده فريمون، تكون بارده. هاي لك لا كريم ليكيد تاعنا تكون. ودركا نخليهم يطلعوا، نخليها تطلع حتى تشد روحها. فوالا هاي هاي طلعت. فوالا دركا نطلع له التيراميسو ديالي. تحبوا ديروه ان غران بلاطو هكا ولا تحبوا ديروه دي فيغين انديفيدويل، لو شوا ديالكم، كل واحد يدير كيما حب. انا
عندي دي بودوار كبار، عندي دي بودوار كبار هكذا ولا لي بودوار صغار. نبدا نمبيبي لي بودوار ديالي. فوالا ندير لا بروميير كوش ديالي هنايا. لا بروميير كوش ديالي هاي اللي كيواجده. درت ميم دي فيغين انديفيدويل هكذا. دركا ندير اون كوش تاع لا كريم ديالي. لا كريم تحبوا ديروها بون بوشادوي ولا غير بون كويير تكفيكم. انا اليوم حنديرها غير اون كويير، دابيتود نديرها بلا بوشادوي، مي لا راح نديرها غير بلا كويير. ندير اون كوش فوالا. نزيد ندير اون دوزيام كوش تاع لو بسكوي ديالي. لا دوزيام كوش تاعي راني كملتها. نزيد ندير لا دوزيام كوش تاع لا كريم. ابري اللي يحب يسوبودري عليها لو كافي يدير لو كافي، واللي يحب لو كاكاو يدير الكاكاو، اللي يحب لو شوكولا اللي دارها بلو تاع الشوكولا يدير لها لو شوكولا نورمال. لي تيراميسو تاعهم ليك، لي فيغين هاهم ولو بلاطو لو غران بلاطو هاوليك. انا نسوبودريه بالكاكاو. يا دي مومون ندير ان ميلونج بين لو كافي والكاكاو، كل واحد وخاطرو في هديه. انا برك وريت لكم لو برينسيپ، وانتوما كل واحد يدير كيما يحب. كاين اللي يديروا بلي فخويه، دي مومون نديروا بلي فرامبواز، ندير له نوتيلا لداخل اوسي. اليوم ما درتلوش، ان جور نديروه كيف اوسي. تقدروا نديروا تاني بلا مونغ، يجي بزاف بنين داخل لا مونغ. فوالا انا جو ريست سور لو كلاسيك كامل. دركا هادوما خليوهم في الريفريجيراتور 2 heures، اي ابري هدايا تاكلوه اون مورسو. وهادوما سي دي فيغين نورمال بلي كويير وبصحتكم. جيسبر لا روسيت تعجبكم وتسيوها. اي بروشين روسيت ان شاء الله. سلام.